الباب خبط. خرجت من المطبخ وأنا مستغربة مين اللي ممكن يجي ليا دلوقتي. فتحت الباب لقيت مندوب شحن واقف. قلت ليه نعم. خير. خير حضرتك. رد عليا المندوب وهو بيقول فيلا الأستاذة مي. قلت له أيوة. قال لي في طرد جاية لحضرتك من محافظة تانية، اتفضلي استلمي واكتبي اسمك هنا. خدت الطرد منه وكتبت اسمي وأنا مستغربة جدا. طرد إيه؟ ومين اللي هيبعتهولي؟ وأنا أصلا معرفش حد. سألته باستغراب ممكن أعرف الطرد ده جاي من مين؟ رد المندوب وقال لي من أستاذ منير نبيل يا فندم. اتجمدت في مكاني، حسيت إن الدنيا حواليا وقفت، الاسم نزل عليا زي الصعقة. شكرت المندوب ودخلت أقعد على أقرب كرسي لقيته في وشي. أكيد بحلم، مش معقول الاسم اللي أنا سمعته ده يكون حقيقي، مش معقول. بصيت على الطرد، كان مكتوب عليه نفس الاسم، منير نبيل. في اللحظة دي بنتي دخلت عليا وهي مخضوضة من شكلي، قالت لي بخوف مالك يا ماما؟ في ايه؟ وشك لونه أصفر كده ليه؟ وإيه العلبة دي؟ رديت عليها وأنا بحاول إن أنا أتلم على أعصابي. قلت لها مش عارفة يا بنتي، استنى أما نفتحها، أنا لسه واخداها من المندوب دلوقتي ونشوف فيها إيه. وفعلا فتحت الصندوق، واللي شفت جواه ما يقلش عن صدمتي الأولى. كانت شبكتي اللي من 25 سنة، نفس الخاتم، السلسلة، الغوايش، كل حاجة زي ما هي ما اتغيرتش. بنتي سألتني وهي مستغربة انت تعرفي الحاجات دي يا ماما؟ بصيت لها بحزن وأنا مش عارفة اللي أنا فيه ده حقيقة ولا حلم. قلت لها أيوة يا بنتي، دي شبكتي من 25 سنة. استغربت وبصت لي بصدمة كده وقالت لي هو أنت كنت مخطوبة لحد غير بابا الله يرحمه؟ قلت لها بحزن أيوة، كنت مخطوبة وسابني وكاتب كتابي ومشي ومعرفتش عنه أي حاجة. ومن ساعتها كسرني قوي وقتها، ولحد اليوم ده ما نسيتش ولا نسيت اللي حصل ليا. بنتي طبطبت عليا وقالت لي بحنية احكي لي يا ماما أنا سامعاكي، يمكن لما تحكي ترتاحي. اتنهدت كده بحزن وسرحت في الماضي اللي بقاله 25 سنة. بعد ما خلصت الجامعة خدت قرار إن أنا أشتغل على طول، لأن شخصيتي كانت عملية جدا، ما بحبش القعدة في البيت ولا الروتين. ورغم إننا الحمد لله كويسين ماديا ومن عيلة كبيرة، لكن دي كانت رغبتي. وأول ما بابا عرف قراري ما كانش موافق إني أشتغل، لكن أقنعته ووافق بعد معاناة. بدأت أشتغل في الشركة اللي قدمت فيها لحد ما شفت منير. كان موظف شغال معايا، وأول لما شافني حسيت في عينيه نظرة إعجاب. كان بيتحجج يدخل مكتبي لأي سبب. طبعا أنا كنت فاهمة وكل ده ما كانش فارق معايا، كنت متعودة دايما على نظرات إعجاب من اللي حواليا. لكن منير كان بيعمل حاجة مختلفة، وبسبب ومن غير سبب كان بيجيب لي هدايا ويحطها في مكتبي قبل ما أوصل. كنت بعرف إن هو من نظرة الفرحة اللي كانت بتكون في عينيه. وواحدة واحدة مشاعري بدأت تتغير تدريجي ناحيته. بدأت أحس براحة معاه، مش عارفة الإحساس ده جه إمتى ولا إزاي. فجأة لقيته شخص جميل وذوق وبيحاول يفرحني، والأهم إنه شاطر في شغله. كنا بنتجمع كل يوم أنا والتيم بتاعنا نفطر سوا. وفي الفترة دي لاحظت حاجة، منير كان أقل مني في المستوى. وقفت لحظة وافتكرت بابا وهل هيوافق ولا ممكن يرفض. قررت إن أنا أسيب الموضوع يمشي زي ما ربنا كاتب. وفي يوم عربيته عطلت قدام الشركة بالليل، فضلت أرن على بابا وافتكرت إن هو في اجتماع مهم وتليفونه مقفول. كنت متوترة وخايفة، مش عارفة أتصرف ولا ألاقي حد يساعدني. ولحسن الحظ منير خرج من الشركة بالصدفة، ما كنتش عارفة إنه لسه موجود. بس لما شافني واقفة جه عندي وقال لي محتاجة مساعدة. قلت له وأنا مترددة الكاوتش بتاع العربية شكله فيه حاجة ومش عارفة أتصرف، كنت جاية بيها كويسة أنا متأكدة. رد بهدوء وقال لي هو بيحاول يهديني ما تقلقيش اصبري، هكلم لك ميكانيكي يجي يصلحها. وفعلا كلمه وفضلنا مستنيين واحنا ساكتين. كان بيبص ليا ونفسه يتكلم معايا بس مش عارف. المهم الراجل جه وصلح العربية، شكرته جدا، لولا ما كنتش هعرف اعمل ايه. رد عليا وقال لي ولا حاجة، الحقي بس روحي قبل ما الوقت يتأخر. وفضل واقف لحد ما مشيت. كنت مبسوطة جدا اليوم ده، لأني اتأكدت من عيونه إنه فعلا بيحبني زي ما أنا حاسة بالظبط. دعيت ربنا إن يجي قريب ويتقدم.
لكن بعد اليوم ده ما جاش الشركة. سألت واحد من الموظفين، قال لي إن هو أخد أجازة مؤقتة. اتضايقت قوي. هو ليه أصلا ياخد أجازة؟ وبسبب ما كنتش عارفة أركز في شغلي. عدى شهر لحد ما نزل الشركة تاني، وأول لما شفته كنت عايز أجري عليه أطمن عليه وأشوفه ماله. لكن هو إزاي؟ طب هقوله كده ليه؟ فضلت ساكتة لحد ما دخل المكتب وقال لي إنه عايزني في موضوع مهم. قلت له بدون تردد موافقة، واتفقنا على المكان. بعد ما خلصت الشغل اتقابلنا. فضل ساكت شوية وبعدها قال لي بص يا مي، أنا معجب بيكي من أول يوم شفتك فيه، وكنت مستني لحد ما أظبط أمور وأتقدم لك، وده اللي خلاني آخد أجازة. أنا مش عارف أنت هتوافقي ولا لأ بسبب فرق المستوى بينا، بس ربنا يعلم إني بحبك وصادق جدا في مشاعري، ومستعد أعمل عشانك اللي تتمنيه. فرحت وكنت مكسوفة جدا، وقلت له بتوتر بص يا منير، أنا ما يفرقش معايا المستوى أبدا، كل اللي يهمني إنك تكون صادق ومحترم وتتقي ربنا فيا، غير كده ما يهمنيش. ولو على بابا أنا هحاول أقنعه وهرد عليك في أقرب وقت. رحت الفيلا وفضلت أفكر إزاي أجيب الموضوع لبابا. كنت مكسوفة جدا ومتوترة لحد ما لقيته داخل عليا. قلت له بس ده فرصة وجاتلي. قلت له أنا عايزة أتكلم معاك يا بابا في موضوع مهم. رد عليا بهدوء وقال لي موضوع إيه يا مي؟ قلت له في شخص عايز يتقدم لي وأنا شايفة إنه مناسب. قال لي شخص مين؟ قلت له زميلي في الشغل، كويس جدا ومحترم وطلب مني ميعاد عشان يجي يقابلك. بصلي في عيوني كده وقال لي أنا شايف الفرح في عينيكي، وطالما انتي مبسوطة يجي وأقعد معاه وأشوفه إن كان زي ما قلتي ولا لأ. وافقت وطرت من الفرحة. كنت واثقة فيه ومتأكدة إن بابا هيوافق لما يشوف أخلاقه واحترامه. واتخطبنا. بابا صمم إن يجيب لي الشبكة علشان تليق بيا، ومحدش في العيلة يتكلم. ساعتها منير زعل، بس سكت عشان يعدي الدنيا. وفضلنا مخطوبين 5 شهور. ما شفتش منه حاجة وحشة أبدا. كنت بحضر ليوم كتب كتابي زي أي عروسة وفرحانة إنها خلاص هتتجوز الشخص اللي بتحبه. يومها منير جالي وقال لي أنا عايز الشبكة عشان يعمل لي مفاجأة يوم كتب الكتاب، ويحطها جوه الحاجة اللي هيعملها. كنت مبسوطة جدا واديت له الشبكة، وما كنتش خايفة أبدا. يوم كتب الكتاب ما جاش. رنيت عليه مش بيرد، تليفونه مقفول. سألنا أهله محدش يعرف عنه حاجة، كلهم كانوا مصدومين زينا بالظبط. اتكسرت قوي وأنا شايفة الناس بتبص ليا نظرة شفقة. جريت على أوضتي وفضلت أعيط. ليه يعمل فيا كده؟ ليه يختفي في أهم يوم في حياتي؟ دورت عليه في كل حتة، في الأقسام، مستشفيات، في كل مكان. ملوش أي أثر. وكل لما أسأل عليه حد من أهله يقول لي مش عارفين راح فين. دخلت في حالة اكتئاب شديدة أوي. خسيت جدا وملامحي بهتت من الحزن والعياط. وفي يوم بابا دخل سأل يسألني على الشبكة بتاعتي، كان عايزها. وللحظة دي افتكرت شبكتي إنها مع منير. بابا اتصدم وقال لي كمان خد الشبكة وهرب. ما كنتش أتوقع أبدا إن ده اختيارك يبقى بالسوء ده يا مي. كمان نصاب. فضلت أعيط وأنا مش مستوعبة إزاي كدب عليا طول الفترة دي. طب لو هو كداب إزاي عيونه كانت صادقة؟ قلت له بحزن كنت فاكرة إن هو بيحبني يا بابا، معرفتش إنه كان بيستغلني. بابا طبطب عليا وقال لي فداكي. المهم دلوقتي أنا عايزك يا مي بنتي الجميلة الشاطرة تنزل الشركة وتكون قوية مش ضعيفة. فعلا قررت من اليوم ده أقفل الصفحة القديمة دي وأنساها. طالما قدري إنسان زي ده أنا هنساه. ونزلت الشغل من تاني يوم. كنت بحاول ألهي نفسي في أي حاجة. وفي يوم خلصت شغلي وحسيت إن أنا عايزة أروح، عايزة أروح لأهله، يمكن حد فيهم عرف عنه أي حاجة. ولما رحت بيته ما لقيتهمش. سألت واحدة من الجيران، قالت لي إن هم عزلوا من زمان. آخر أمل ليا انتهى. كان نفسي أشوفه وأقول له ليه مشيت؟ ليه خليتني أثق فيك وفي الآخر خنت ثقتي؟ وتمر السنين ويتقدم ليا ماجد، كان صاحب بابا، رجل أعمال كبير. ما كنتش بحبه واتجوزته بسبب إلحاح بابا. ماجد ما كانش زي منير خالص، بالعكس كان راجل شكاك وعصبي ومش بيفهمني ولا بيحبني. تقدري تقولي كده اتجوزني صفقة مع بابا، مش أكتر. رضيت بحياتي معاه وخلفتك على طول. وبعدها بسنتين اتوفى. وقتها أخدتك وقعدت مع بابا
وقررت إن أنا ما اتجوزش تاني وأعيش عشانك انتي وبس. بابا لحد ما مات ما بقاش ليا حد غيره، لا قريب ولا صاحب. ومعرفش منير جالي منين دلوقتي ورجع شبكتي بعد السنين دي كلها ليه. أنا ما عنديش أي تفسير. بنتي كانت متأثرة بحالتي النفسية ودموعي وقالت لي بحنية ما تزعليش يا ماما، إن شاء الله تعرفي كل حاجة وانسي كل اللي فات. حسيت إني ارتحت لما حكيت وقررت أنسى. لكن بعد أسبوع لقيته جايلي الفيلا. كنت واقفة مصدومة. هو بنفس الملامح ما اتغيرش. دخل وأنا مش قادرة أتكلم. اتنهد بحزن وقال لي كان لازم تعرفي الحقيقة. قلت له أنا مصدومة، حقيقة إيه؟ قال لي أنا مصدوم يا مي، والله أنا مش شخص وحش ولا نصاب زي ما باباكي قالك عني. أنا بحبك وكنت عايزة أكمل حياتي معاكي، لكن باباكي من وراكي ما كانش راضي بيا، وكان بيظهر قدامك عكس كل ده. كان شايفني قليل في نظره. جالي قبل كتب الكتاب وهددني لو كملت معاك هيموتني ويحرق قلب أهلي عليا، وقال لي اخد الشبكة وامشي برا البلد، ولو كلمتك أو فكرت أعرفك هينتقم مني ومن أهلي. ما كنتش فاهم هو ليه بيعمل كده. أسيبك إزاي وإحنا خلاص هنتجوز قريب؟ حاولت أتجاهل كلامه لكن قرب ودمرني. أذى أخويا في شغله وأختي في جامعتها علشان يوريني إنه يقدر يعمل أي حاجة. ضغط عليا جدا ودمر الناس اللي بحبها. ما كنت ما كانش قدامي وقتها غير إني أسمع كلامه، لأن أنا مش قده. أنت عارفة باباكي كان منصبه إيه في البلد. فسمعت الكلام وأخدت الشبكة وسافرت. وفعلا سافرت، وأهلي هم كمان عزلوا بأمر مني واختفوا تماما. تهديده ليا والأهل منعني إن أنا أعرفك الحقيقة. إحنا مهما كان إحنا ناس غلابة على قدنا مش قده. وفضلت طول السنين دي وأنا مش قادر أحب ولا أتجوز. وفي كل مرة كنت بفكر أوصلك كنت بفكر في أهلي. ولما عرفت إنك اتجوزتي الدنيا ضاقت بيا أكتر، وبطلت أتابع أخبارك حتى لو من بعيد. وأول لما رجعت وعرفت بخبر وفاة والدك وإن جوزك كمان اتوفى من بدري، قررت إن أنا أجي أبرأ نفسي قدامك وأقولك الحقيقة كاملة. كنت قاعدة مصدومة، الدموع مغرقة وشي، وقلت له بابا، بابا، إزاي يعمل فيا كده؟ ليه ما قلتليش؟ ليه ما حاولتش توصلني؟ ليه رجعت دلوقتي وتقولي الحقيقة؟ رد عليا وقال لي ما عرفتش يا مي، أبوكي كان مهددني ومضيني على شيكات بمبلغ كبير غصب عني. أنا رجعت عشان مش عارف أنساكي وعايزك على سنة الله ورسوله. لو كنت شخص طماع كنت بعت الشبكة وخدتها ونسيتك، لكن أنا مش كده. أنا فضلت محتفظ بيها كل السنين دي. أنا عايزك وفكري ورد عليا وافتكر إني بحبك. وفضلت أبصله وأنا ساكتة مش عارفة أتكلم ولا أرد أقول له إيه. مش منير، وسابني وسط صدمتي. إزاي بابا قدر يعمل فيا كده؟ حتى لو كان شايف إنه شخص وحش كان سابني أجرب، لكن للأسف خاف عليا ودمرني وكسرني. ودلوقتي أنا مش عارفة أعمل إيه. أوافق وأتجوز وأعيش مع منير ولا أعمل إيه؟ قولولي أعمل إيه؟